هذا واحد السيد دار عيد ميلاد للسيارة ديالو من نوع داسيا، وعلى ما يبدو انه كيعشق هاد السيارة هادي، وتيقول ان هاد السيارة عمرها خلاتو en panne وما عمرها شافت ال mécanicien. داسيا لوغان باللوغو القديم الازرق، موتور 1.5 dCi، اقتصادي وسيارة عملية جدا. عاودوا لينا تنتوما في التعليقات على رايكم في هاد السيارة هادي. المعقول ها هي ضربت معايا تمارة الطوموبيل 15 عام ما عمرها قالت اح. mécanicien ما عرفوش فين ساكن هاد الطوموبيل، هاد الداسيا هادي، الله يحفظها ليا ويخليها ليا. وانتم اشنو بان لكم في هاد السيارة؟ واش متفقين معاه في الراي، خاصة اللي مجربينها؟ بالنسبة لي انا ما جربتش هاد الموديل القديم، ولكن جربت الموديلات اللي فوق 2015. هي صراحة سيارة عملية اقتصادية وعائليه، باستثناء موديل 2022 اللي فيه مشكل ديال الزيت، يعني تتستهلك الزيت بزاف.